سبحان الله، كيف انت نعطيك 25 مليار سنوات مازال ما ديماريتش، وقال نزيد نطلب ملايير اخرى، والله ما تدي سنتيم. هاي رانا نلعبوا هنا، وسبحان الله رانا في الوقت وين مداخل تاع الدولة نقصت ب 50%. رتب اولوياتك. كاين عندك 23 ولا 25 مليار، عندك priorité des priorités. قال qu'est-ce que je peux lancer comme priorité؟ ابدا ورينا، ابدا les priorités، من بعد سهل. خصوك من بعد نزيدوا. انت قاعد حاكم لي 25 مليار حطهم à côté سنوات، وقبل ما démarrer قال نزيد ندي دراهم. او عن بالك واش من دراهم هذا تدي؟ خلاص، y a plus de sous، il y aura plus de sous. مجلس الإدارة. نحلوا، محلول مجلس الادارة تاعك. هاي c'est bon، روح تو. مجلس الإدارة. خلاص، c'est bon، محلول. وجدت الذي يصير. خلاص، انا حليته رسمي، الوزير حل مجلس الاداره. روح تو، c'est bon، راه محلول، وروح تروحوا كامل. اليوم je mettrai fin aux fonctions كامل، ما نلعبش اليوم. à partir d'aujourd'hui كل واحد يروح الديار، ما مش قادر تسير، روح تروح. سبحان الله، من غير معقول دروك، غير معقول. احنا حاصلين في المجال ماليه، ملايير محطوطة ما نستغلوش، mais c'est pas normal. مش خلاص، راكبه الحكاية هذه، خلاص، décision prise. السلام عليكم.